السلام عليكم لا فامي. أه كنعتذر مرة أخرى على التأخير. إن شاء الله غادي نبداو دابا حاليا، ما غاديش نتسنى بزاف ديال الناس، غادي نبداو باش ما يطولش الوقت. وإن شاء الله غادي نونغوجيستري هاد لا فيديو في لاباج من بعد الناس يشوفوها، يعني نخدم مع الناس اللي كاينين دابا. اول حاجه غادي نحاولوا نخدموا ان شاء الله في لا كونطابيلتي جينيرال، غنخدموا الشابيتر الاول في هذا اللايف، غنخدموا لاكيزيسيون ديال لي تيتر، نحاولوا نفهموا شنو هما لي تيتر وشنو الانواع ديال لي تيتر وفوقاش ممكن نستعملوهم، ونحاولوا نعطيكم واحد الريزومي، واحد الشيما اللي تحاولوا انهم تستعملوها في لاكيزيسيون دي تيتر باش تسهل عليكم المأموريه. نتوكلوا على الله. غادي نخدم بهذا البوليكوب واخا فيه شي اخطاء حيت ما كاينش الوقت، نتوما عارفين الظروف كيفاش دايره. نتوكلوا على الله على بركه الله. اول حاجه عندنا شابيتر الاول لاكيزيسيون سيسيون دي تيتر. عندنا لي تيتر كيتكونوا من جوج ديال الانواع. عندنا لي تيتر كيتكونوا من جوج ديال انواع. عندنا تيتر فيهم تيتر دو بروبريتي et titre de créance. واش كيبان لكم كلشي ولا نزيد في الضوء؟ المهم قولوا لي واش كيبان لكم هادشي، يعني مزيان هكا ولا هكا احسن؟ المهم ما علينا. عندنا لي تيتر دو بروبريتي اي لي تيتر دو كريونس. لي تيتر دو بروبريتي فيهم واحد الانواع، فيهم لي زاكسيون، و لي تيتر دو كريونس فيهم انواع، فيهم اوبليغاسيون، بون دو كيس، بون دو تريزور اكسيتيرا. دابا شنو الفرق ما بين لي زاكسيون و لي زوبليغاسيون او لي تيتر دو بروبريتي اي لي تيتر دو كريونس؟ لي تيتر قبل ما نقولوا بانه لي زاكسيون، لي تيتر دو بروبريتي داك الشخص اللي كيديرهم كيتسمى اكسيونير. اكسيونير. والشخص اللي كيدير لنا لي تيتر دو كريونس كيتسمى اوبليغاتير. اوبليغاتير. الفرق ما بين اكسيونير و اوبليغاتير، لاكسيونير عنده واحد لوبجيكتيف، سوا ان اوبجيكتيف دو ديفيدون، يعني واحد البورسونتاج ديال لي بينيفيس، يعني ديفيدون، pourcentage de bénéfice، ou objectif de contrôle, objectif de stratégie، objectif de pouvoir.
لانفلونس، يعني لاكسيونير هو واحد المساهم في الشركه، عنده واحد لابار من الشركه. اوبليغاتير فقط كيدير لنا لي ديت، يعني هو فقط دار واحد السلف للشركه، يعني هاد لي تيتر اوبليغاتير فقط مسلف الشركه. لوبجيكتيف ديال لاكسيونير سواء كان الربح سواء كان الخساره، الا كان الربح ولا كان الخساره كان عندنا لو غين، يعني كان عندنا لو غين لاكسيونير كيربح، كانت عندنا الخساره كذلك لاكسيونير كيخسر، يعني الهدف ديالو يعني مع الخساره والربح ديال الشركه. بالنسبه للاوبليغاتير ما كيهموش واش كاين الربح ولا كاين الخساره، شنو كيربح لنا؟ كيربح لنا لي زانتيغي، وهاد لي زانتيغي سواء كانت الربح سواء كانت الخساره ما كتاثرش، هو لي زانتيغي كيعرف يشدهم باش ما كان في اي وقت. دابا هنايا لي زاكسيونير والاوبليغاتير كيتفرقوا لنا لوبجيكتيف ديالهم، الهدف ديالهم من الشركه، يعني الهدف ديال الربح. هنا كيربحوا لنا دي زانتيغي اوبليغاتير، وهنا كيربح لنا واحد ديفيدون، واحد البورسونتاج بالبينيفيس او واحد المكانه في الشركه، مثلا بغى واحد المنصب في الشركه او الى اخره. هنا غادي نحاول نعطيكم قبل ما عندنا تيتر دو بروبريتي فيها لي زاكسيون، تيتر دو كريونس فيها اوبليغاسيون، بون دو ديفيرس، بون دو كريونس، بون ديكيبمون. هاد الشيما هادي اللي هي مهمه بزاف. غنبداو على بركه الله. عندنا لي تيتر، هاد لي تيتر هاد لي تيتر سمعوا عفوا، هاد لي تيتر كيتقسموا لنا لجوج ديال الانواع. عندنا اكثر من عام وقل من عام. اكثر من عام عندنا ايموبيليزاسيون فينونسيير، وقل من عام عندنا تيتر اي فالور دو بلاسمون يعني تي في بي. لي زيموبيليزاسيون فينونسيير فيهم جوج كذلك، كيتقسموا لنا لجوج ديال الانواع اللي هما تيتر دو بروبريتي اي تيتر دو كريونس. تيتر دو بروبريتي فيها لي تيتر دو بارتيسيباسيون و لي تيتر و تيتر دو بروبريتي فيها اكسيون اوسي. يعني تيتر دو بارتيسيباسيون عندنا كلاس 2 25 10 و لي زاكسيون 25 81. شنو الفرق ما بين تيتر دو بارتيسيباسيون و اكسيون؟ الفرق ما بين لي تيتر دو بارتيسيباسيون اي اكسيون كاين في لوبجيكتيف. عندنا واحد لي موكلي باش كنعرفوا واش تيتر دو بارتيسيباسيون ولا اكسيون. الا كان عندنا واحد لوبجيكتيف، يعني من تيعطيكم واحد ليكزيرسيس تيقول لك واحد لوبجيكتيف اللي هو اوبجيكتيف دو كونترول، اوبجيكتيف استراتيجيك او اوبجيكتيف دو بوفوار، كنعرفوا بانه لي تيتر دو تنستعملوا لي تيتر دو بارتيسيباسيون. ولا كان عندنا اوبجيكتيف دو ديفيدون، ملي يكون عندنا اوبجيكتيف دي ديفيدون يعني كنهضروا على لي زاكسيون، يعني كنفرقوا من في ليكزيرسيس من لوبجيكتيف. الا كان عندنا اوبجيكتيف دو ديفيدون يعني راه كنهضروا على اكسيون. كان عندنا اوبجيكتيف دو كونترول، دو اوبجيكتيف استراتيجيك، دو بوفوار، تنهضروا على تيتر دو بارتيسيباسيون. هاد لي تيتر دو بارتيسيباسيون يعني عندنا هاد لي كلاس ديالهم. بالنسبه لي تيتر دو كريونس، تيتر دو كريونس الا كان عندنا اكثر من عام كنستعملوا هاد الكونط هذا اوبليغاسيون. عندنا كلاس 2 بون ديكيبمون كلاس 2 كذلك، بون ديفيرس او بون تريزور كلاس 2. الا كان عندنا قل من عام، بالنسبه لي قل من عام تي في بي عندنا تيتر دو بروبريتي، عندنا اكسيون بارتي ليبيري، كنستعملوا هاد الكونط ديال اكسيون بارتي ليبيري، اكسيون بارتي نون ليبيري كلاس 3. بالنسبه لي تيتر دو كريونس عندنا اوبليغاسيون، الا كان عندنا قل من عام كنستعملوا هذا الكونط اللي هو اوبليغاسيون كلاس 3، ولكن الا كان عندنا اكثر من عام كنستعملوا اوبليغاسيون كلاس 2. وخلاص لي بون دو كيس اي بون دو تريزور كنستعملوا هذا الكونط هذا. دابا هنا نجيو الاكسيون بارتي ليبيري، اكسيون بارتي نون ليبيري. شنو الفرق ما بين اكسيون بارتي ليبيري و اكسيون بارتي نون ليبيري؟ بالنسبه لاكسيون بارتي ليبيري اكسيون بارتي نون ليبيري، اكسيون بارتي ليبيري هي واحد المونطون لي فيرسي للشركه. اكسيون بارتي نون ليبيري هو تعتبر ديت، يعني ملي كيشري واحد لي تيتر كاين واحد يعني البارتي كيفيرسيها في الشركه، واحد البارتي ما كيفيرسيهاش، واحد البورسونتاج ما كيفيرسيهاش، كيبقى كديت كدين للشركه. هذا هو الفرق ما بين بارتي ليبيري بارتي نون ليبيري، يعني بارتي فيرسي اي بارتي نون فيرسي. هاد الشيما هادي خليوها عندكم مزيان، يعني غتخليوها عندكم مزيان هي باش نبقاو نستعملوها. نمشيو لواحد ليكزيرسيس
كا جينيرال باش نفهمو بعدايا بشويه بشويه وغادي نقولو كل كا غنخدمو له اكزرسيس ديالو. Exercice 1, acquisition des titres. La société X reçoit de sa banque un avis de débit relatif à la souscription. مش نقول souscription يعني هي acquisition هي achat يعني achat des titres suivants. عندنا 860 obligations au cours مش نقول au cours كنعني prêt يعني le prêt de 240 dirhams l'unité dont 3 sur 5 A plus année يعني مشى نقولوا 3 sur 5 plus année يعني شنو بقى لنا لو ريست من 3 sur 5 سي 2 sur 5 2 sur 5 يعني موان قل من عام يعني عندنا 3 على 5 كثر من عام و2 على 5 قل من عام. هما كيحطوا لك كيحط لك مثلا 3 على 5 كثر من عام او قل من عام وانت خصك تفكر يعني بحال تنقولوا هذا واحد البيج خصكم تحضيو معاه. L'opération الثانية عندنا 910 bons de trésor au cours de 320 dirhams l'unité 60% à moins année يعني 60% moins année. alors شنو لو ريست هو 30% يعني كثر من عام. Opération 3 عندنا 870 actions au cours de 135 l'unité dont 2 sur 4 2 sur 3 A plus année يعني 1 sur 3 قل من عام. دابا هاد لي زوبيراسيون نشوفو travail à faire. عندنا commission bancaire 250 dirhams hors taxe TVA 10%. voilà. دابا هنا travail à faire le journal. غنمشيو لو جورنال. عندنا اول اوبيراسيون غنمشيو لها. L'opération الأولى عندنا شنو قلنا 860 obligations au cours de 240 عندنا 860 fois 240 هادو لي زوبليغاسيون اللي شرينا شحال كتساوي لنا عندنا 860 fois 240 est égal 206 400 دابا هنايا شنو قالك 3 sur 5 plus année يعني لو ريست سي 2 sur 5 moins année عندنا supérieur à 1 est égal هادي نضربوها يعني 206 400 نضربوها 3 sur 5 fois 3 sur 5 اللي هي 123 840 et le reste اللي هو نعاودو نضربو هاد لو ريست اللي هو 2 sur 5 عندنا 206 400 fois 2 sur 5 2 sur 5 يعني قل من عام اللي هي 80 أقل من عام هي 82 560 هذه قل من عام وهذه أكثر من عام. إلا جمعنا هذه مع هذه تعطينا هذا المونطو هذا. هذه لي زوبليغاسيون. نمشيو لوبيراسيون الثانية. قبل ما نمشيو للجورنال نحطو بعدا هذا الشيء نخرجوا لي زوبيراسيون كاملين يعني نحسبوهم وعاد نمشيو للجورنال. عندنا l'opération الثانية اللي هي 910 bons de trésor au cours de 320 dirhams l'unité 70% اسمح لي 70% à moins année. عندنا 910 fois يعني le nombre de bons de trésor fois le prêt. Le prêt c'est 320 est égal 910 fois 320 est égal 291 200. هنا عندنا 60% moins année et 30% plus année. alors plus année
سي 30%. غنشدو هاد المونطون هذا، غنشدو هاد المونطون هذا ونضربوه في 30% فوا 0,3 فوا 200 كيساوي لنا 87,360. وعندنا قل من عام، يعني غنشدو نفس المونطون نضربوه في لوغيست. لوغيست هو 70%، يعني عندنا 291,200 فوا 0,7 كتساوي لنا 203,840. لوبيراسيون الثالثة اللي هي عندنا 870 actions au cours de 135 l'unité. Le nombre d'actions اللي هو 870 fois 135 est égal. عافاكم الا ما فهمتوش شي حاجه، ممكن يعني الا ما فهمتوش شي حاجه في هذا الشيء ممكن تكتبوها في تعليق ونعاودها، يعني ما عنديش مشكل. انا هنايا باش نتعاونوا مع بعضياتنا. اي حاجه ما فهمتوهاش مرحبا على الراس والعين. يعني عندي 117,450. شنو قالوا لنا هنايا؟ 2.5 اكثر من عام. الو 2 على 3 اكثر من عام، و1 على 3 قل من عام. يعني لوغيست من نمشيو نديرو 2 على 3 يعني 1 ناقص 2 على 3 تعطينا 1 على 3، يعني اكثر من عام هي 2 على 3. نشدو هاد المونطون ونضربوه في 1 على 2 على 3 اكثر من عام. امبليك 17,450 فوا 2 على 3 كتساوي اللي هي 78,300. وقل من عام، وقل من عام اللي هي 117,450 فوا 1 على 3. سواء نضربو في 1 على 3 سواء نديرو هادي ناقص هادي ويخرج لنا المونطون، يعني ما عندناش مشكل. اللي هي 39,150. عندنا كوميسيون بونكير اور تاكس. دابا نمشيو للجورنال. الجورنال شنو تنعملو؟ فوالا هذا هو الجورنال. كنجيو لوبليغاسيون. عندنا لوبيراسيون الاولى اوبليغاسيون اكثر من عام، كنحطو داك المونطون اللي خرج لنا اللي ديجا حسبناه اكثر من عام اللي هو 123,840. 123,840. وقل من عام نفس، ماشي نفس الكونط، يعني نفس 100 ولكن ماشي نفس الكونط. يعني عندنا كلاس 2 كلاس 3. اكثر من عام عندنا كلاس 2، قل من عام عندنا كلاس 3. وكنحطو المونطون اللي بقى لنا قل من عام. البون دو كيس او بون دو ديفيرس. بالنسبه للبون كنستعملو هاد الشيما. ها نتوما باش نستعملو هاد الشيما هادي كاع. عندنا اوبليغاسيون اكثر من عام ها هو الكونط، وعندنا قل من عام ها هو الكونط. كنحط هاد الكونط. نمشيو للبون دو كيس او بون دو ديفيرس. كنمشي يعني اكثر من عام. شنو عندي؟ عندي بون دو تريزور او بون ديفيرس. يعني هاد الكونط هذا كنحطو ها هو. وقل من عام عندي بون دو كيس اي بون دو تريزور. قل من عام هاد الكونط وكنحطو، وكنحط المونطون ديالو. يعني كل حاجه كنحط المونطون ديالها. بالنسبه لي زاكسيون كنمشي لاكسيون هنايا، يعني اكثر من عام كنحط اكسيون بهاد، يعني بهاد الكونط هذا ها هو اكثر من عام كنحط المونطون ديالو. بالنسبه لقل من عام عندي اكسيون بارتي ليبيري اكسيون بارتي نون ليبيري. في هاد ليكزيرسيس ما عطاونا لا اكسيون بارتي ليبيري لا اكسيون بارتي نون ليبيري، يعني ما عطاوناش لي ديت ديالهم، يعني ما كاين هذا، يعني كلشي فيرسي. الوغ غنمشيو نكتبو اكسيون بارتي ليبيري بهذا الكونط ونحطو يعني المونطون ديال قل من عام. اكسيون بارتي ليبيري قل من عام.
بالنسبه للتيفيا كنحطوها بهذا الكونت ايطا تيفيا ريكوبيرابل يعني 34.55. وبالنسبه للكوميسيون بونكير كيتحط بهذا الكونت سيرفيس بونكير اللي كاين في 61.47. هادشي كامل اللي وريتكم تيكون في الدي بي. وفي الكريدي كنمشي كنحط البنك لا بنك وكنجمع هاد المونطو هذا كامل ولي كنحطو في لا بنك. هذا كان غير كا جينيرال. نمشيو دابا لكل كا بوحدو، واحد الكا بارتيكولي كل حاجه بوحدها. يعني عندنا لي زاكسيون اكسيون بارتيسيباسيون اكسيون و تي في بي. غنخدمو دابا هنايا عندنا هاد الكا هذا acquisition des actions partiellement libérées cas de TVP. Voilà le cas de TVP. Il y a deux actions de TVP. Partie libérée versée à la société et partie non libérée n'est pas versée à la société. Exercice 2. La société X reçoit de sa banque un avis de débit relatif à la souscription 780 actions D au cours de 220 dirhams l'unité. La valeur nominale 690 libérée de 4 sur 5. Commission bancaire 210 hors taxe TVA 10 travail à faire le journal. على بركة الله. أول حاجة شنو قالوا لنا هنايا؟ يعني الكادو تي في بي. كادو تي في بي دائما نقولوا كادو تي في بي عندنا أقل من عام. تي في بي ها هي كنجي لهنايا للشيما لي تيتر عندنا ايموبيليزاسيون فينانسيير و تي في بي اللي هو تيتر دو اي فالور دو بلاسمون يعني قل من عام. شنو قال لك؟ لا سوسيتي اكس reçoit de sa banque un avis de débit relatif la souscription 780. عندنا لو نومبر داكسيون سي 780. حضروا معايا عقلكم هنايا. او كور شراوها ب 220 درهم لونيتي. شنو قال لك؟ لا فالور نومينال سي 690 libéré de 4 sur 5. Alors, la partie libérée, c'est 4 sur 5. Partie non libérée, c'est 1 sur 5. واحد الحاجة عندنا هذه partie libérée. La partie libérée هي le nombre d'actions fois le prix d'achat. Le prix d'achat, j'ai 200 nombre. Alors, le nombre d'actions fois prix d'achat. هذه partie libérée est égale partie libérée etc. اللي هي 780 fois 220 est égal 171 600. وبالنسبة للبارتي non libérée partie non libérée. Partie non libérée كتساوي لنا عندنا le nombre d'actions fois la valeur nominale. هنا ممكن يعطيكم la valeur nominale ممكن يقول لك la valeur d'émission etc. valeur nominale fois le reste de partie non libérée. شحال le reste de partie non libérée؟ هي 1 sur 5 هنايا. عندنا le nombre d'actions هو 780 fois la valeur nominale 190 درهم fois 1 sur 5 est égal 29640. واخا هنا واحد الحاجه نكمل لكم الشيما ديالكم. قلنا هذوك بارتي نون ليبيري هما عباره عن ديت لي ديت. الوغ لي ديت كنعبروا عليهم فما يكون عندك الا كانوا عندك بارتي نون ليبيري في تي في بي كنكتبوا لي ديت سور اكيزيسيون دو تي في بي كلاس 4. كان عندنا تيتر دو بارتيسيباسيون كنكتبوا ديت
rattaché de titre de participation classe 1. إلا كان عندنا أكسيون إيموبيليزي كنكتبو ديت دو فينانسمون ديفيرس. أنا نقول لكم هادشي فين كنستعملو هاد لي ديت هادو، هاد ثلاثة عقلو عليهم أو كتبوهم عندكم على بركة الله. يعني عندنا بارتي ليبيري بارتي نون ليبيري. عندنا كوميسيون بونكير اللي هي 210 سيرفيس بونكير اور تاكس توجور اور تاكس. لا تاكم تي في كانت ماشي اور تاكس ردوها اور تاكس تي في 10%. صافي طرافاي افير لو جورنال. بالنسبه للجورنال عادي كنمشيو شنو قلنا فوالا هذا هو الجورنال ديجا ناخدو. اكسيون بارتي ليبيري اللي هي ديجا عندنا قلنا لو نومبر داكسيون فوا لو بري داشا ديجا حسبناها. اكسيون بارتي نون ليبيري هادشي دائما في الديبي le nombre d'actions fois la valeur nominale fois le reste de parties non libérées. Service bancaire hors taxe état TVA récupérable 21. بالنسبة للكريدي الكريدي كنكتبو لا بنك هنايا لي ديت سيغ اكيزيسيون دي تيتر دو فالور دو بلاسمون. هاد لي ديت شنو قلنا؟ هاد لاكسيون بارتي نون ليبيري هي عبارة عن ديت. الوغ عندي ضروري خصنا نحطوها، يعني ما تسماش لحطيناها هنايا في الدي بي او لي زاكتيف تسمى بانه بحال التخلصات دخلت للشركه، ولكن هي ما داخلاش الشركه. ضروري خصنا نحطوها في الكريدي بانها باش بنادم يعرفها راها ما مخلصاش مازال ما تخلصاش وباش نديرو ليكيليبر. الوغ لاحظتوا هاد المونطون ديال بارتي نون ليبيري هو المونطون هو نفس المونطون اللي عندنا في لي ديت. كنجمعوا هادشي كامل كنقصوا منه لي ديت وهو اللي كنحطو في لا بنك. يعني هذا هو لا ستركتور ديال الجورنال. نمشيو للكا الثاني. بالنسبه للكا الثاني لاكيزيسيون عندنا لاكيزيسيون دي زاكسيون بارسيالمون ليبيري كا دو تيتر دو بارتيسيباسيون. فوالا الكا دو تيتر دو بارتيسيباسيون عندنا اكزومبل باش نعطيكم ستركتور اكزومبل تيكون احسن. عندنا دون ان اوبجيكتيف دو كونترول. دائما شنو قلت لكم ملي تيكون عندنا واحد لوبجيكتيف دو كونترول اوبجيكتيف استراتيجيك اوبجيكتيف دو بوفوار تنعرفوا بانه تيتر دو بارتيسيباسيون. الا كان عندنا اوبجيكتيف دو ديفيدون هذاك عندنا اكسيون. دون ان اوبجيكتيف دو كونترول لا سوسيتي اكس سوسكري لي تيتر 670 actions au cours de 230 l'unité. La valeur nominale 140 dirhams. Partie libérée des 5 sur 8. Commission bancaire 280 dirhams hors taxe. TVA 10%. بالنسبة للتيتر de participation شنو عندنا le nombre. Le nombre 670 fois 230 هذه بارتي ليبيري. كنمشي نزيدو عليها بارتي نون ليبيري. بارتي نون ليبيري شنو جنقولو دائما لو نومبر يعني داكسيون شحال هو 670 فوا لا فالور نومينال كومبيان. لا فالور نومينال 140 فوا لو ريست دابا هذا بارتي ليبيري. لو ريست البارتي نون ليبيري عندنا 5 sur 8. 1 moins 5 sur 8 هي 3 sur 8. هذه partie non libérée. Alors partie libérée plus partie non libérée كيخرج لنا المونطون ديال لي تيتر دو بارتيسيباسيون كيساوي لنا اللي هو الا جمعناه ضربنا هذه في هذه زائد هادشي كيساوي لنا 189 و 275. المجموع ديال هادشي كامل عندنا كوميسيون بونكير وعندنا تيفيا. فوالا نمشيو للجورنال. بالنسبه للجورنال شنو كنديرو؟ تيتر دو بارتيسيباسيون يعني كنجيو لهاد الشيما هادي
شنو عندنا الكونت؟ عندنا كونت تيتر دو بارتيسيباسيون، كنحطو لي تيتر دو بارتيسيباسيون، ولكن راه داخل في المونطون كنحطو البارتي ليبيري اي بارتي نون ليبيري، يعني كنحطو البارتي ليبيري بلس بارتي نون ليبيري. سيرفيس بونكير اور تاكس توجور، ايتا تي فيا ريكوبيرابل. بالنسبه للكريدي كنحطو لا بنك، ولكن البارتي نون ليبيري نون فيرسي كنجيو لهنايا وكنحطو ديت راتاشي ا دي بارتيسيباسيون، كنحطو نفس المونطون ديال البارتي نون ليبيري، يعني هاد البارتي نون ليبيري هي اللي كنحطوها في لي ديت، البارتي نون ليبيري هي اللي كنحطوها في لي ديت. كنجيو كنحسبو هادشي كنقصو منو البارتي نون ليبيري وكنحطوها في لوبوك باش كنديرو ليكيليبر. هذا هو ستركتور ديال لي تيتر دو بارتيسيباسيون. نمشيو ستركتور الثالث اللي هو acquisition des actions immobilisées. L'acquisition des actions immobilisées باللي واقع هادشي متيبانلكمش. فوالا الكا ديال l'acquisition احسن. هكا مزيان. فوالا بالنسبه للكا ديال l'acquisition des actions immobilisées عندنا objectif de dividende. الديفيدوند توجور هو واحد البورسونتاج دو بينيفيس، يعني ملي كيكون عندنا اوبجيكتيف دو ديفيدوند توجور تنقولوا بان تنعرفوا راسنا في الكا ديال لاكسيون ايموبيليزي. نمشيو ليكزارسيس. dans un objectif de dividende la société X acquis les titres suivants. عندنا 690 actions au cours de 520 dirhams. Valeur nominale إما valeur nominale la valeur d'émission، يعني la valeur nominale، ويقدر يقول لك valeur d'émission راه هما كيتساويو نفس الحاجة، نفس الحاجة. 370 dirhams libérés de 75%. Travail à faire le journal. Passer l'opération au journal de société. Structure بالنسبة l'action immobilisée دائما عندنا فاس اكسيون. هنايا عندنا اكثر من عام، عندنا اكسيون هنا ما عطاوناش كوميسيون بونكير، يعني عندنا اكسيون. اذا كان عندنا سيرفيس بونكير كنكتبو سيرفيس بونكير ايتا تي فيا ريكوبيرابل، ايتا تي فيا ريكوبيرابل. وكنجي لهنايا كندير في الكريدي كندير لا بنك، وهنا كندير لي ديت، يعني البارتي نون ليبيري. الا كانت عندي بارتي نون ليبيري كندير لي ديت، الا ما كانتش عندي بارتي نون ليبيري ما كنديرش لي ديت. وبالنسبه لي ديت بالنسبه للاكيزيسيون يعني لاكسيون immobilisation هي ديت دو فينانسمون ديفيرس، سميتها ديت دو فينانسمون ديفيرس اكسيتيرا. هذه هي ستركتور اللي كنخدموا بها. شنو عطاونا هنايا؟ عطاونا 690 اكسيون او كور، يعني لو نومبر فوا لو بري داشا. توجور لو نومبر فوا لو بري داشا. عندك لو نومبر فوا لو بري داشا، لو نومبر شي 690، لو بري داشا 520. هذا بارتي ليبيري. بارتي نون ليبيري اللي هي لو نومبر 690 فوا لا فالور نومينال 370 فوا لو ريست، يعني البارتي نون ليبيري البورسونتاج ديال البارتي نون ليبيري 75 ناقص 100%، 75%، يعني 100% ناقص 75% هي 25%. هذه البارتي
نون ليبيري. ودائما تنعاود نأكد البارتي نون ليبيري هي اللي ديت، يعني كندير البارتي نون ليبيري الا كان عندنا كنمشي نقصها من الكريدي بالكونط ديال لي ديت. غنحسبو هادشي، غنزيدو البارتي ليبيري مع البارتي نون ليبيري اللي هو المونطو كيساوي لنا، ما نطولش عليكم نمشي ديريكت للخارج اللي هو 422,422,625. كنمشي كنكتب اكسيون اكثر من عام، اكسيون بهاد الكلاس هذا كلاس 2 اكسيون، كنحط المونطون كامل فيه البارتي ليبيري والبارتي نون ليبيري. بالنسبه للكريدي اذا كان عندي كوميسيون بونكير كنحط سيرفيس بونكير، ما كنحطش الكريدي، كنحط لا بونك وكنحط لي ديت دو فينونسمون ديفيرس. دائما هاد لي ديت دو فينونسمون ديفيرس كنعاود نأكد عليها هي البارتي نون ليبيري، بارتي نون ليبيري. نفس المونطون ديال البارتي نون ليبيري كيتحط هنايا، كنحطو هنايا كنقصو من المونطون ديال لاكسيون وهو اللي كيعطيني لا بونك باش كندير ليكيليبر. هذا هو الشرح ديال لاكيزيسيون ديال لي تيتر. ان شاء الله غدا نهضروا على السيسيون دي تيتر. نتمنى تكونوا يعني فهمتوا هادشي. ودابا حاليا الناس اللي معنا واش فهمتوا شي حاجه ولا ما، شنو الحاجه اللي ما فهمتوش نعاودوها، ما حدي هنايا واش نعاودو من جديد ولا يعني صافي نحبسوا الفيديو. كنتسنى لي كومونتير ديالكم. واش ما كايناش اللي كاين. الوغ من ما حد ما كاين حتى شي كومونتير ديالكم، يعني كلشي مفهوم كلشي واضح. ان شاء الله نتمنى لكم التوفيق والنجاح ودعوات الخير كافية. وشكرا بزاف ونهاركم مبروك ليلة سعيدة. شكرا بزاف.